السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا صباح الخير للجميع. مشكلة يعاني منها كثير من الناس وهي الشخير. الشخير أثناء النوم طبعا. هي عادة أو مشكلة مزعجة جدا يعني هذا الشخير. طيب كيف نتخلص من الشخير؟ كيف نتخلص من الشخير يا أخوان؟ نحضر حبتين من بذور التفاح مثلا أو بذور الذرة، أهم شيء راسها دقيق ومؤخرتها أكبر، يعني مدببة زين، مثل بذرة التفاح. هذه هي. طبعا احنا اتفقنا سابقا انها في نظام النقاط الانعكاسية هذه منطقة الأنف الأعلى، هذه نضعها أو هذه أو هذه أو هذه. إذن نضعها كالآتي: عند منطقة الأنف هذه نضع البذرتين راسها إلى أعلى، احفظوها هذه ضرورية جدا، الراس إلى أعلى والمنطقة الأكبر إلى أسفل والبذرة اللي بعدها لاصقة فيها. لابد تكون الثنتين لاصقة ببعض والراس إلى أعلى. طيب إيش أسوي فيها؟ قبل النوم بساعة أضع هذا الملصق وبهذه الطريقة، ثم أمسح عليها من فوق إلى أسفل 20 مرة، 30 مرة، 40 مرة، 50 مرة، مو مشكلة. أهم شيء أنه هذه التقنية جربت من ناس كثير، منهم من رأى مفعولها في اليوم الأول، ومنهم من رآها في اليوم الثاني، ومنهم من خفض عنده نسبة 70% من الشخير، ومنهم بفضل الله من اختفى. أمسحها من أعلى إلى أسفل، الأصبع هذا والأصبع هذا أو الأصبع هذا، وإن وضعت في الاثنين مو مشكلة، وإن الأصبعين ذي أو الأصبعين ذي أو ما في هذاك الإشكال. بهذه الطريقة أهم شيء تكون متلاصقة والراس إلى أعلى، وأمسح عليها من أعلى إلى أسفل بهذه الطريقة قبل النوم بساعة. إن شاء الله إنها واضحة، إذا استفدتوا منها انشروها.